دلوقتي الغسالة خلصت، هنفتح بس طبعا بشويش. لو هي لسه مخلصة عشان احنا غاسلين على 70 حرارة، فهيبقى البخار طالع، فلازم نخلي بالنا يا اما ننتظر شوية لحد ما الحرارة اللي في الغسالة تهدى وبعدين نفتح. ده كده هنشوف. نفتح نطلع الرف اللي تحت الاول، عشان ساعات بتبقى في بعض حاجات فيها تجاويف في الرف اللي فوق، ممكن يكون فيها بواقي مية تنزل على الحاجة اللي تحت. غالبا بتبقى ناشفة، بس احيانا لو في حاجة ليها حرف ممكن يكون في شوية مية راكنين عليه. فزي ما احنا شايفين هنا ده الاطباق، ده طبق هو الطالع، يمكن في علامات خفيفة باقية، اعتقد ده بسبب ان الملح خلصان. في هنا ده غطاء اهوت طالع نضيف. عندنا طبعا التيفال طالعة نضيفة. في كمان الجرانيت، ده كانت فيها صلصة وكانت لازق فيها حاجات وكده، فطالعة برضو نضيفة هي تمام. كمان ده حلة الرز اللي هي كانت لازق فيها شوية، اهيت طالعة نضيفة كويسة تمام. في تاني نشوف المعالق اهيت كويسة طالعة، مفيش مشكلة. نيجي للرف اللي فوق، ده الفناجين كوبايات هنا اهيت، اي حاجة بواقي لازقة مكان قهوة مكان كاكاو كلها نضفت. ده كمان اهوت، ده الاكروبال اهوت. طبعا الازاز والاكروبال اسهل حاجة في الغسيل وما بيحتاجوش حرارة عالية، يعني لو ما فيش حلل ستانلس او حاجة البرنامج السريع اللي هو نص ساعة بيكون كافي جدا. بنشوف حلة الملوخية، طبعا هي مش نضفت كويس، بس اعتقد ده لانها كانت المفروض تكون في الرف اللي تحت، لان غالبا الرف اللي فوق ده للكوبايات والاطباق اللي هي الخفيفة وكده. ممكن لو كانت في الرف اللي تحت بيكون الرشاش بتاعه اقوى، فاعتقد كانت هتبقى التنظيف بتاعها اكتر، لان حلة الرز طالعة نظيفة. دي المعالق كبيرة اهيت، ماشي الحال تمام. فغطا تاني اهوت بايركس طالع نضيف. فاعتقد البرنامج الساعة كويس جدا، تمام يعني. درجة حرارة 70 مهمة للستانلس واللي هي التيفال والحاجات اللي هي القوية، بس حتى التيفال انا غسلته على السريع 35 طلع نضيف. فكده ده البرنامج الساعة. في ملحوظة صغيرة عندنا البرنامج الساعة والبرنامج النص ساعة، انا لاحظت ان بعد ما بيخلص بيزود حوالي ربع